السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير. أقنعنا المفسرين والشيوخ أن الذكر أفضل من الأنثى، وأقنعونا أن الذكر أعقل وأحكم من الأنثى، وأقنعونا أن الذكر كامل بينما الأنثى ناقصة عقل ودين. أقنعونا أن الذكر ليه درجة على الأنثى، وأقنعونا أن الذكر قوام على الأنثى في حال الزواج، وإنه من حقه يضربها ويأدبها لو نشزت. أقنعونا أن الزوج بمكانة الرب لزوجته، وإنها تقريبا المفروض تسجد له، وبسبب كل المزايا دي أقنعونا إن الذكر من حقه يتجوز 4 إناث. أقنعونا إن ده شرع ربنا، وإن الأنثى اللي تشتكي تبقى بتعصي وتخالف أوامر الله. قالوا لنا إن لو واحد مرض مراته لازم تصبر عليه، لكن لو هي اللي مريضة من حقه يعدد عليها، أصل ده شرع ربنا. لو واحد عقيم مش بيخلف مراته لازم تصبر عليه، لكن لو هي اللي عقيمة من حقه يعدد عليها، أصل ده شرع ربنا. لو واحد سافر بعيد عن مراته وولاده لازم مراته تتقي ربنا في غيابه وتصبر، لكن هو عشان ما يقعش في الحرام من حقه يعدد عليها، أصل ده شرع ربنا. لو واحد كبر في السن أو تخن مش من حق مراته تبص لغيره، لكن لو هي اللي كبرت في السن وتخنت جوزها من حقه يعدد عليها، أصل ده شرع ربنا. لو واحد قرر يعدد على مراته ملهاش كلمة وملهاش رأي، ومن حقه يعدد عليها غصب عنها، أصل ده شرع ربنا. وطبعا ألفوا لنا شوية مبررات عشان يقنعوا نفسهم ويقنعونا إن ده شرع ربنا. قالوا لنا إن ده حق ربنا منحه للذكر عشان الذكر أفضل من الأنثى وقوام عليها، وقالوا لنا إن دي سنة بما إن الرسول تبعا للتراث والتاريخ عدد، فهم برضو من حقهم يعددوا. وقالوا لنا إن أعداد الإناث أكتر من أعداد الذكور، فلازم كل ذكر يعدد عشان ولا أنثى تفضل محرومة من الجواز. وقالوا لنا إن التعدد بيقضي على العنوسة، وقالوا لنا إن الطاقة الجنسية عند الذكر أعلى بكثير من الأنثى، رغم إن ده كلام فارغ. وقالوا لنا إن أحسن للرجل إنه يعدد على إنه يوقع في الحرام، وفي اللي قال إن الستات لو ما تجوزوش هيصبحوا عاهرات، فلازم الذكور يشدوا حيلهم ويعددوا عشان ينقذوا الإناث من الدعارة. بصراحة أنا مش مستغربة إن معظم الذكور تقبلوا الكلام الظالم ده بصدر رحب لأنهم مستفيدين، لكن المصيبة إن في ستات مقتنعين بالكلام ده رغم إنهم مش بالضرورة راضين بالظلم، هم اقتنعوا بيه وتقبلوه على أساس إن ده شرع ربنا. هل ده فعلا شرع ربنا؟ هل ربنا سبحانه وتعالى فضل الذكر على الأنثى بالطريقة اللي صوروها لنا وادى الذكور حقوق ومزايا ما ادهاش للأنثى، ولا المفسرين والشيوخ افتروا على الله الكذب وبدلوا آياته بما يرضي أهوائهم وشهواتهم؟ إن شاء الله في الحلقة دي هنفي التفاسير الموروثة الظالمة، وبعدها هقترح بديل، على علم إن البديل ده مجرد اجتهاد وممكن يكون غلط. بداية يلا نشوف جابولنا منين تفسير الحالي للتعدد. يقول تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. تعالوا نشوف التفسير اللي ورثناه بيقول إيه. عشان يفسروا الآية دي استخدموا حديث مزعوم روي عن عائشة، عطينها الكتاب المقدس. قالت عائشة: يا ابن أختي هذه اليتيمة تكون في حج وليها فيرغب في جمالها ومالها ويريد أن ينتقص من صداقها، فنهوا عن نكاحهن إلا أن يقسطوا لهن في إكمال الصداق، وأمروا بنكاح من سواهن من النساء. من الآخر بفضل الحديث المزعوم ده قالوا لنا إن لما الراجل يكون كافل يتيمة ويطمع في فلوسها أو في جمالها، بدل ما يتجوزها عشان يسرق فلوسها أو بدل ما يحرمها من الصداق، زعموا إن ربنا أمره يتزوج 2 أو 3 أو 4 غيرها. لو خايف ما يعدلش بين الزوجات يكتفي بواحدة، أو يكتفي بملك يمينه، يعني يكتفي بالإماء والسبايا اللي هو أصلا من حقه يعاشرهم بدون عقد زواج مهما كان عددهم. والتفسير ده لوحده مليان تناقضات وعيوب. عشان ما طولش مش هدخل في ملك اليمين، بس عملت فيديو قبل كده بنفي فيه التفسير الفاسد الموروث لملك اليمين وبقترح فيه تعريف بديل. أولا هنبدأ براوي الحديث. الحديث ده في صحيح البخاري، يعني تبعا للمفسرين والشيوخ تاني
أصح كتاب بعد القرآن، وصحيح البخاري المفروض إن كله وحي لأنه كلام الرسول، وكلام الرسول هو كلام ربنا. طبعا ده كلام فارغ لكن هنعديه مؤقتا. المفروض إن الحديث ده روي عن عائشة مش عن الرسول. فالسؤال هنا، هل كلام عائشة برضو وحي؟ هل عائشة برضو لا تنطق عن الهوى؟ يعني كفاية قوي إنهم قدسوا كلام النبي، كمان قدسوا كلام عائشة وخلوه مصدر تشريع. في ناس هتقول إن عائشة بتروي الحديث ده عن الرسول وإنها سمعته منه، بس مش ملاحظين إن كل الأحاديث دي كده مفيش ولا حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم مباشرة، كلهم عنعنات. لما نتبع حديث احنا مش بنتبع الرسول لكن بنتبع الراوي اللي روى عن راوي اللي روى عن غيره وهكذا. أفغير الله يبتغي حكما؟ أو ماله، بدل ما نبتغي كتاب الله حكما ابتغينا أحاديث رويت عن عائشة وعمر وابن عباس وآلاف الرواة غيرهم. ثانيا، ايه هو شرط التعدد في الحديث ده؟ ان الرجل عنده يتيمة كافلها وطمع في جمالها وفي فلوسها. وقتها المفروض ان من حقه يعدد ب2 أو 3 أو 4 غيرها، لكن ده مش اللي الناس بتعمله النهاردة. الذكور النهاردة بيعددوا لأي سبب من الأسباب ومفيش حد بيربي يتامى من الأساس. الذكر النهاردة بيتجوز على مراته عشان هي تخنت أو كبرت أو مرضت أو عشان عقيمة. مفيش ولا واحد بيعدد عشان طمعان في فلوس يتيمة كافلها. مفيش حد بيكفل يتامى من الأساس. حتى الحديث المزعوم بتاعهم ده بيطبقوه غلط، حتى تفاسيرهم بيطبقوها غلط. ثالثا، الحديث ده بيقول إن الرجل الصالح اللي كفل يتيمة عشان يتقرب إلى الله فجأة انقلب شيطان وطمع في فلوس اليتيمة اللي كفلها. رابعا، وده سؤال مهم جدا، هل الآية دي ليها دعوة بالتعدد من الأساس؟ هل الآية دي في تفاسيرهم تخاطب من أراد أن يعدد؟ يعني لو رجل راح لشيخ الجامع وسأله هل من حقي أعدد على مراتي؟ شيخ الجامع هيقرأ الآية من نصها وهيقول له أيوة طبعا من حقك تعدد، أصل ربنا بيقول فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. الرجل طبعا هيقبل الكلام الجميل ده ويروح يعدد على مراته المسكينة. لكن هنفترض ان الرجل ده عنده شوية دم وعنده عقل بيفكر بيه، هيروح قايل للشيخ بس يا شيخ انا ما عنديش يتامى، انا مش كافل يتامى ولا طمعان في جمالهم ولا طمعان في فلوسهم، اعدد ازاي؟ الشيخ هيقول له قصدك ايه يا ابني؟ الرجل هيقول له الآية مش بتقول لي أعدد، الآية بتقول لي أعمل إيه في حالة الخوف من عدم القسط في اليتامى. الشيخ هيقول له هل أنت درست علوم الدين والفقه والأحاديث وأسباب النزول؟ مش من حقك تفكر يا ابني، واجبك كمسلم تقي إنك تتقبل التراث بعمى وإلا تعتبر كافر وزنديق. أنا بقول لك إن ربنا ادالك الحق ده، روح عدد وما تشيلش هم، مش مهم مراتك ولا رأيها ولا مشاعرها، المهم انك تتبع شرع ربنا. الراجل سمع كلام الشيخ وعدد على مراته. هسأل السؤال تاني، هل الآية دي ليها دعوة بالتعدد من الأساس؟ لا خالص، الآية مش بتضع شروط للتعدد نهائيا، لكن بتقول للناس يعملوا ايه لما يخافوا ان اليتامى يتظلموا. خامسا، في بداية سورة النساء ربنا سبحانه وتعالى بيقول يا أيها الناس. الناس تشمل الذكور والإناث. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الناس آتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. يا أيها الناس إن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء. تبعا للتفاسير الخطاب في أول آيتين للذكور والإناث، لكن فجأة في الآية الثالثة أصبح الخطاب للذكور فقط. يا أيها الناس أصبحت يا أيها الذكور. سادسا، نفس المشكلة بالنسبة للفظ اليتامى. في الآية الثانية اليتامى هم كل اليتامى ذكور وإناث، لكن في الآية الثالثة فجأة أصبحت اليتامى هم الإناث فقط. وفي الآية الخامسة اليتامى رجعوا الذكور والإناث تاني. مش ملاحظين إن في حاجة غلط؟ سابعا، اليتامى استفادوا إيه من التشريع ده؟ اليتامى عامة ما استفادوش أي حاجة. طيب اليتيمة اللي في حجر وليها استفادت إيه؟ إن الراجل ما سرقش فلوسها؟ هو ده الغرض من الآية؟ تبعا للتفاسير الآية بتقول لنا ما نسرقش فلوس اليتامى، لكن لو هنسرق أحسن لنا نعدد. إيه المنطق الغريب ده؟ لازم نتساءل عن المستفيدين اللي ورا التفاسير دي. المستفيد الوحيد هو الذكر. الإناث اتظلموا لأن أزواجهم عددوا عليهم، واليتامى ما استفادوش أي حاجة خالص. يبقى التفسير الموروث للآية دي غلط. في تفسير تاني للآية بدأ ينتشر إلى حد ما. التفسير ده بيبيح التعدد للذكور في حالة الزواج من أمهات اليتامى فقط. المنطق وراء التفسير ده
هو إن أثناء الحروب ذكور كتير بيتقتلوا ويسيبوا وراهم أرامل وأيتام. وطبعا للتفسير ده اليتيم هو فاقد الأب فقط، فالذكور يعددوا ب2 أو 3 أو 4 أمهات يتامى بنية القسط في اليتامى. يعني الغرض هو تربية أيتام فقدوا أبوهم. ولو الذكر خاف ما يعدلش بين الزوجات يكتفي بواحدة. بصراحة في البداية أنا كنت مع التفسير ده عشان هو إلى حد ما أعدل وبيهتم باليتامى أكثر من التفسير الموروث. لكن المشكلة في التفسير ده إنه برضو بيظلم الإناث. يعني في التفسير الأول الذكر فقط مستفيد، أما في التفسير الثاني الذكر مستفيد وبعض اليتامى مستفيدين. لكن الأنثى اتظلمت في التفسيرين، لأن الخطاب لا زال موجه للناس. يا أيها الناس تشمل الذكور والإناث، فالإناث ما يقدروش يطبقوا الآية دي على نفسهم، الذكور بس اللي يقدروا يطبقوا الآية دي في التفسير ده. في ناس هتقول أصل الإناث بيطبقوا شرع الله لما يسمحوا لأزواجهم يعددوا عليهم، إنهم كده هياخدوا نفس الثواب لما يشاركوا أزواجهم مع أمهات اليتامى. لكن برضو الخطاب لا زال للذكور. الأنثى ما ينفعش تنكح ما طاب لها من النساء بالتفسير ده ولا بالتفسير الموروث. كما إن في حاجة مهمة مفيش حد مركز عليها، الغرض الوحيد من الآية هو القسط في اليتامى وليس الزواج. لما نربط القسط في اليتامى بالزواج حتى لو من أمهات يتامى الآية هتتعطل، ومفيش ولا يتيم هيستفيد لا من التفسير ده ولا من التفسير الموروث. يعني في التفسير الأول ذكور المسلمين بيعددوا بأبكار ومفيش ولا يتيم استفاد أي حاجة. في التفسير الثاني مين النهاردة اللي بيعدد بأمهات يتامى؟ رغم أن التفسير ده موجود بقاله مدة مفيش حد بيطبقه، بعض اليتامى فقط هم اللي استفادوا. لما ربطنا القسط في اليتامى بالزواج عطلنا النص. تبعا للتفاسير مش ممكن مساعدة اليتامى إلا بالزواج. طيب هنعمل إيه مع الأيتام اللي ما عندهمش أمهات؟ هنتجوز مين؟ تفسير أي آية مش المفروض يظلم أي فئة، فلما تفسير يظلم فئة من الفئات يبقى التفسير غلط. هقترح دلوقتي تفسير محتمل للآية دي، وقبل ما أبدأ ده مجرد اجتهاد وممكن يكون غلط لأني مجرد بشر أخطئ وأصيب بإذن الله. في الفيديو اللي فات اقترحت مفاهيم أوسع لليتامى والنساء والرجال، واللي ما شافش الفيديو ياريت يشوفه عشان الاجتهاد في الفيديو ده معتمد على المفاهيم اللي في الفيديو اللي فات. بداية لما ربنا سبحانه وتعالى يقول يا أيها الناس، الخطاب للذكور والإناث، فالمفروض أن الذكور والإناث يقدروا يطبقوا الآيات دي بنفسهم دون أي تمييز. وثانيا الخطاب للناس مش للذين آمنوا، فكل إنسان على وجه الأرض المفروض أن يقدر يطبقه مهما كانت ديانته أو ملته. يقول تعالى ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. مين اللي بيستفتي الرسول هنا؟ الذكور بس؟ لا، الناس ذكور وإناث. يستفتون الرسول في النساء، يعني الفئات اللي أقل فضل سواء كانوا ذكور أو إناث، زي ما قلت في الحلقة أو في الفيديو اللي فات. بيستفتوا يتصرفوا معهم إزاي؟ قل الله يفتيكم فيهن. الله سبحانه وتعالى هيبين لكم أيها الناس في آياته تتصرفوا إزاي معهم. وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحون. من النساء دول في يتامى ناقصين أو فاقدين رشد، ففي ناس ممكن يحاولوا يغشوهم ويخدعوهم عشان يستولوا على فلوسهم أو يستغلوهم. والمستضعفين من الولدان يعني صغار السن. وأن تقوموا لليتامى بالقسط يعني كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. الناس استفتوا الرسول والرسول قال لهم إن الله سبحانه وتعالى سيفتيهم في النساء وفي من اندرج تحتهم من اليتامى والمستضعفين من الولدان. آيات النساء كثيرة جدا. الآيات دي تخاطب الرجال أي القوامون على النساء من الذكور والإناث، وتوضح لهم كيفية التعامل مع من تحت قوامتهم من الذكور والإناث. لكن فين الآيات اللي توضح كيفية التعامل مع اليتامى؟ الآيات دي في بداية سورة النساء. أول أمر متعلق في اليتامى هو قوله تعالى وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. والآية واضحة، أعطوا اليتامى حقهم من أموالهم وحقهم من أموالكم التي رزقكم الله إياها. خدوا بالكم، كل واحد فينا
في ماله حق معلوم للسائل والمحروم. فاليتامى ليهم حق في أموالنا لو كنا نؤمن بالله واليوم الآخر. ده واجبنا كلنا تجاه جميع يتامى المجتمع سواء كانوا تحت قوامتنا أو مش تحت قوامتنا. طيب نعمل إيه لو خايفين حقوق اليتامى تضيع أو فلوسهم تتسرق أو خايفين إنهم يتظلموا؟ الجواب في الآية اللي بعدها مباشرة: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. إن خفتم أيها الناس ظلما لليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء، يعني تبنوا واكفلوا وارعوا وأنفقوا على من تقدرون عليه من يتامى النساء. النكاح هو عقد يتضمن الرعاية والكفالة والإنفاق. انكحوا يعني ارعوا واكفلوا وأنفقوا على يتامى النساء الذين تخافون أن يظلموا. طبعا في ناس كتير هتقول لا، أصل النكاح هو عقد زواج فقط. هقول الزواج ما هو إلا عقد يتضمن الرعاية والكفالة والإنفاق. اسمعوا الكلام لآخره وبعدين احكموا. ما طاب لكم يعني ما تقدرون عليه وما تطيب به أنفسكم. بالنسبة لمثنى وثلاث ورباع لازم نلاحظ وجود حرف الواو. الواو حرف عطف وليس أداة اختيار زي أو. يا ريت تشوفوا الفيديو اللي فات عشان تعرفوا أنا قصدي إيه. مثنى وثلاث ورباع يعني ممكن مثنى وثلاث في نفس الوقت، ممكن مثنى ورباع في نفس الوقت، وممكن ثلاث لوحدها، وممكن كلهم في نفس الوقت. كله على حسب مقدرة كل شخص. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة، يعني لو خايفين تظلموا اليتامى اللي هتكفلوهم أو هتنفقوا عليهم فاكتفوا بواحدة من النساء، يعني كفلوا يتيم واحد بس، أو ما ملكت أيمانكم، يعني اللي ما يقدروش يكفلوا أكتر من واحد أو أكتر من اللي معاهم حاليا يكتفوا بكفالة ورعاية والإنفاق على ما ملكت أيمانهم من أزواج ويتامى وأبناء وربائب. ذلك أدنى ألا تعولوا، ذلك أدنى ألا تفتقروا. وفي الآية اللي بعدها: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. بالنسبة لكلمة نحلة، الدكتور محمد شحرور رحمة الله عليه قال إن ممكن معناها يكون عطاء بدون مقابل، يعني آتوا النساء صدقاتهن بدون مقابل، يعني أنفقوا على من تحت قوامتكم من النساء بدون مقابل. والنساء تشمل الأبناء والبنات والأزواج والزوجات والربائب واليتامى وهكذا، على حسب من له القوامة والفضل والمسؤولية على غيره. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. لا مانع أبدا من قبول مال أو مساعدة أو مساهمة أو هدية ممن تحت قوامتكم. وفي الآية اللي بعدها: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. لو حد تحت قوامتكم سفيه أو مبذر لا تعطوا المال في إيده، لكن لسه ملزمين بالإنفاق عليهم وكسوتهم وتربيتهم. وفي الآية اللي بعدها: وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. اتكلمت عن الآية دي في الحلقة اللي فاتت، بس اليتيم زي ما قلنا هو فاقد أو ناقص الرشد. ابتلوا من تكفلوهم وترعوهم وتنفقوا عليهم من اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح، يعني امتحنوا واختبروا وراقبوا اليتامى دول لحد ما يبلغوا. لو بلغوا وأنستم منهم رشد، يعني حسيتوا إنهم عاقلين ويقدروا يتصرفوا في المال، ادفعوا إليهم أموالهم. وهنا بيفقدوا صفة اليتم. لو بلغوا وحسيتوا إنهم سفهاء أو لسه ناقصين رشد، ما تدهمش فلوسهم ولازم تفضلوا قوامين عليهم ومسؤولين عنهم. في الحالة دي بيفضلوا يتامى. ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، يعني لا تسرفوا وتأكلوا أموالهم دي عشان دي حقهم، سواء هم بلغوا الرشد وخدوها أو ما بلغوش الرشد وفضلتوا قوامين عليهم. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. الغني يستعفف ويمتنع عن أخذ مال من تحت قوامته، أما الفقير ممكن ينفق من مال اليتيم على نفسه بالمعروف وبدون إسراف، يعني يشتري لنفسه أكل ولبس لو مش لاقي ياكل، لكن ما يشتريش لنفسه يخت ولا شقة. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، يعني وقت ما تدفعوا فلوس ليتيم بلغ الرشد جيبوا شهود عشان ما حدش يتهم حد أو يفتري على حد، وكفى بالله حسيبا. ممكن اللي سرق أموال اليتامى يفلت من العقاب في الدنيا، لكن هياكلوا في بطونهم نارا يوم القيامة. الحلو في التفسير ده إنه بيربط كل الآيات دي ببعضها، وإن كل الناس سواء كانوا ذكور أو إناث
فقراء أو أغنياء يقدروا يطبقوه بنفسهم. من الآخر الغرض من الآيات دي كالتالي: أي مجتمع يبقى فيه يتامى كتير، منهم فقد الأب ومنهم فقد الأم ومنهم فقد الوالدين الاثنين، المهم إنهم كلهم ناقصين أو منعدمين الرشد ومحتاجين رعاية وكفالة وإنفاق. اليتامى دول إحنا أمرنا أن ننفق عليهم ونؤتيهم من مال الله الذي آتانا لو إحنا خفنا ان في يتامى بيتظلموا. مثلا سمعنا ان في دار ايتام بتسرق التبرعات اللي جايه لليتامى، او اطفال الجيران فقدوا ابوهم وامهم في حادثه او في حرب، او كان في اعداد كبيره من ناقصي العقل او متخلفين عقليا في المجتمع. احنا امرنا ان ننكحهم، يعني نعمل عقود لحمايتهم وكفالتهم ورعايتهم والإنفاق عليهم. إننا نحس بالشفقة عن بعد وندعي لهم مش كفاية، لازم نكفلهم وننفق عليهم وننقذهم من مصيرهم الأسود بدون مقابل تقربا إلى الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. كل واحد يكفل على حسب ما تطيب به نفسه، يعني على حسب مقدرته. في اللي هيكفل 2، في اللي هيكفل 3، في اللي هيكفل 4، وهكذا. طبعا في ناس أصلا عندهم ولاد، وفي اللي كافلين أيتام من قبل كده. اللي خايف يظلم اللي معاه بأنه يكفل زيادة يكتفي بملك يمينه، يعني اللي هم معاه أصلا. لو واحد عنده 3 أبناء ممكن يكفل يتيم واحد فقط تقربا إلى الله، بشرط ما يظلمش اليتيم ولا أبنائه. كل من تحت قوامتنا ومسؤوليتنا إحنا ملزمين بالإنفاق عليهم بدون مقابل. لو في منهم السفيه لا يصح انه نعطيه مال في ايده، لكن لازم ننفق عليه ونربيه ونعلمه. اي حد تحت قوامتنا ناقص رشد لازم نبتليه ونختبره قبل ما ندفع له فلوسه. وده دليل على ان النكاح هو عقد كفالة ورعاية وإنفاق. في الحالة دي هنبتلي يتيم ازاي لو ما كانش عايش معانا في نفس البيت أو كان تحت إشرافنا المباشر؟ اللي هيرجع يقول أصل هيتجوز أم اليتامى فأولادها هيجوا معاه، هرجع أقول إن كده الآية بتخاطب الذكور فقط. عارفة إن في ناس مش هيقبلوا التفسير ده عشان جديد وعشان بيخالف الموروث، أو عشان نفسهم يعددوا وعايزين تبرير يوافق أهوائهم. لكن يلا نبص على ال3 تفاسير ونشوف أنهي واحد أفيد وأعدل للجميع. التفسير الأول: الموروث بيفيد الذكور فقط. التفسير: الموروث يضر الإناث ولا يفيد اليتامى ولا بمقدار ذرة. دول حتى مش بيطبقوا تفسيرهم صح بنفسهم. مفيش حد بيعدد عشان عنده يتيمة في حجره خايف يظلمها. الذكور النهاردة بيعددوا لمجرد المتعة الجنسية. أما التفسير الثاني اللي بيقول إن الذكور بيعددوا بأمهات يتامى عشان يكفلوا اليتامى، أيوة هو أعدل من التفسير الموروث الفاسد، لكن برضو بيضر الإناث ويفيد بعض الأيتام مش كلهم، لأن التفسير ده بيشمل اليتامى فاقدين الأب وما بيديش حلول لفاقدين الوالدين الاثنين أو فاقدين الأمهات. أما التفسير اللي بقترحه أي حد يقدر يطبقه سواء كان ذكر أو أنثى، يعني خطاب يا أيها الناس ممكن نحققه. ومش بس بيفيد بعض الأيتام اللي هم ربائب في حجور أوليائهم أو يتامى فاقدين الأب، ده بيفيد جميع اليتامى في المجتمع ذكور وإناث. حتى لو التفسير ده غلط احنا خسرانين ايه؟ هنكون افدنا اكبر عدد من الناس وظلمنا اقل عدد من الناس، وهنكون بدأنا في حل ازمة اليتامى المنتشرين بكثرة في كل مجتمعات العالم. بالنسبة لأي حد هيدافع عن التعدد هسأله: انت تقبل مراتك تعدد عليك او حتى تفكر في غيرك؟ لو انت مش مستعد تشارك مراتك مع غيرك ازاي تتجرأ تعملها في مراتك؟ بالنسبة لأي حد يقول ان التعدد سنة عشان الرسول عدد، هقول التاريخ غامض جدا ومليان افتراءات واكاذيب وتزوير، فما نقدرش نقول بمنتهى الثقة ان الرسول عدد. بالنسبة اللي هيلجأ لقوله تعالى يا ايها النبي قل لأزواجك، ده ما يعنيش ان الرسول عدد، ده ما يعنيش ان الازواج دول كانوا مع بعض في نفس الوقت. ممكن الرسول يكون تزوج اكتر من واحدة لكن مش في نفس الوقت. خلوا بالكم ان كل قصة نبي وردت في القرآن فيها عبر ودروس لنا جميعا. آدم له زوج، نوح له امرأة، لوط له امرأة، إبراهيم له امرأة. عارفة ان في ناس هتجيب سيرة هاجر، بس خليكم فاكرين ان هاجر جت من العهد القديم مش من القرآن. زكريا له زوج، حتى أبو لهب وفرعون لكل واحد منهم امرأة واحدة. ممكن الأنبياء يكونوا اتجوزوا أكتر من زوجة واحدة لكن مش في نفس الوقت. خلوا بالكم ان زوجات نوح ولوط كانوا من الكافرين ومع ذلك ما عددوش عليهم. يعني مراتك كبرت في السن وعايز تعدد عليها بينما هم الأنبياء زوجاتهم كفروا بالله ومع ذلك ما عددوش عليهم.
هنيجي بقى للسؤال الأزلي، هل التعدد حلال ولا حرام؟ بداية لو ربنا سبحانه وتعالى ما قالش على حاجة حرام صراحة يبقى هي حلال، واحنا كبشر ما نقدرش نحرمها. احنا ممكن نكون فاكرين ان مفيش آية بتحرم التعدد، لكن الآية دي ممكن تكون قدام عينينا واحنا مش شايفينها. من مدة قريت اجتهاد بيقول ان التعدد حرام صراحة بالاستناد لقوله تعالى وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. عارفة ان في ناس كتير فورا هيقولوا اصل دول أختين بالصلب، بس في آيات تنفي كون الأخوة بالصلب. مثلا وإلى عاد أخاهم هودا وإلى ثمود أخاهم صالحا وإلى مدين أخاهم شعيبا وعاد وفرعون وإخوان لوط فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. في ناس هتتفلسف وتقول إن ده يعني إن حرمت عليكم أخواتكم، يعني إن حرام الزواج من أي أخت في الدين. لكن لازم نلاحظ إن أول 7 فئات في صلة دم بيننا وبينهم زي الأمهات والعمات والخالات، مما يعني ان الاخوات هنا بالصلب، بينما باقي الفئات ما فيش علاقة دم بيننا وبينهم نهائيا. اخواتكم من الرضاعة مش بالدم، حماتكم وحماكم مش بالدم، ربائبكم عدا بناتكم اللي اتذكروا فوق مش بالدم، حلائل اي زوجات ابنائكم مش بالدم. فاكيد الاختين هنا مش بالصلب، ولو الكلام ده صح يعني التعدد حرام صراحة. لاحظوا ان ربنا سبحانه وتعالى قال الا ما قد سلف. اي حد معدد دلوقتي من الذين يعملون السوء بجهاله، وطبعا مش مطلوب منهم يطلقوا نسوانهم ويدمروا عائلتهم لان وضعهم يندرج تحت الا ما قد سلف، لكن حرام تعملوا كده تاني وتعلموا الاجيال القادمه يعملوا كده بعد المعرفه لانه حرام. دلوقتي هسألكم، التعدد فاد مين غير انه اذى وظلم اناث كتير ودمر اسر وشوه صورة الاسلام؟ التعدد ما فادش غير انه متع بعض الذكور جنسيا، واللي هيقول ان التعدد فاد باي حاجة غير كده بيخدع نفسه. احنا كمسلمين المفروض نشري انفسنا ابتغاء مرضات الله ونضحي بدنيانا سعيا وراء الاخرة. التعدد هو شهوة دنيوية تضر ولا تنفع، لان لو واحد قادر يعدد معنى كده ان ربنا رزقه بمال وفضله على غيره، فبدل ما ينفق المال ده في سبيل الله انفقه في سبيل شهواته الجنسية وعدد. ولو واحد قادر يعدد معنى كده ان معاه فلوس، فبدل ما يجوز غيره من الفقراء اللي مش قادرين يتجوزوا بيفكر في نفسه ويعدد، وبدل ما ينفق على أرملة وولادها بيتحجج انه لازم يتجوزها قبل ما ينفق عليها وعلى أولادها. لازم نبدأ نغير من نفسنا ونصلح صورة الإسلام اللي شوهناها بأفعالنا الأنانية. لما ندعو الناس للإسلام ويشوفوا قدامهم دين ذكوري بيسمح بالتعدد للذكور والظلم للإناث، مستحيل يدخلوا في دين بالشكل ده. هلخص لكم الفيديو. بقالنا قرون مقتنعين بكلام فاسد الشيوخ والمفسرين شربوه لنا، بقالنا قرون بنتبع المفسرين والشيوخ وكتب التراث بدلا من اتباع كتاب الله، بقالنا قرون نعمل سوء بجهالة واضعين أقفال على قلوبنا متبعين لما وجدنا عليه آباءنا بعمى، أو لو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. التفسير الموروث شوه الآية وقال لنا إنها متعلقة بالتعدد. الآية ملهاش أي دعوة بالتعدد. التفاسير الموروثة ظلمت الإناث وظلمت اليتامى ولم تفيد إلا الذكور. التفاسير الموروثة كتبت بأيدي من اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. تفسير أمهات اليتامى أقل ضررا من الموروث، لكن لسه بيظلم الإناث وكثير من اليتامى. أما التفسير اللي بقترحه يضر أقل عدد ممكن ويفيد أكبر عدد ممكن من الناس. النكاح هو عقد يتضمن الكفالة والرعاية والإنفاق، وده بيشمل عقد الزواج، لأن عقد الزواج ما هو إلا عقد كفالة ورعاية وإنفاق. فانكحوا ما طاب لكم من النساء، يعني اعملوا عقود لكفالة ورعاية والإنفاق على هؤلاء اليتامى. لفظ النساء يشمل كل من تحت قوامتكم من اليتامى والربائب والأزواج والأبناء وهكذا، سواء كانوا ذكور أو إناث. أنا ما بقولش إنه هو ده التفسير المطلق، لكن في الوقت الحالي ده أقرب للمنطق والعقل والعدل، وفي ناس كتير جدا النهاردة بيطبقوا الآية دي بالتفسير ده. في ملايين حول العالم بيتبنوا وبيكفلوا وبيرعوا وبينفقوا على الأيتام بدون مقابل. وتاني هقول التبني مش حرام، التبني من أجمل وأسمى وأرقى الأعمال اللي البني آدم ممكن يعملها في حياته. المهم إن احنا ندعوهم وننسبهم لآبائهم، كل واحد يقبل التفسير اللي يعجبه.
بس لازم نفتكر ان كل واحد فينا سيأتي الرحمن يوم القيامة فردا. هنتحاسب على عملنا وسعينا في الدنيا. هل شرينا أنفسنا ابتغاء مرضات الله وضحينا بأنفسنا وأموالنا عشان غيرنا تقربا إلى الله، ولا أفنينا عمرنا كله جاريا وراء شهوات الدنيا الزائلة ولم نهتم إلا بأنفسنا؟ لازم نفتكر إن مفيش حد فينا هيقدر يلقي اللوم على الشيوخ المفسرين. محدش هيقدر يقول أصل ربنا صحيح البخاري قال لي أعدد، وصحيح مسلم قال لي إن ده شرع ربنا، وشيخ الجامع قال لي إن رأي مراتي مش مهم. مفيش الكلام ده. كلهم هيتبرؤوا مننا يوم القيامة، والرسول هيشتكينا لرب العالمين ويقول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. قال تعالى الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أولئك الذين يستخدمون عقولهم. ليه ما نكونش منهم؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.